بسم الله. استنى على الشقة بالله، ايه ده؟ سولو ليفلنج؟ انت فتحت لي سولو ليفلنج؟ ليه؟ متابعين طالبينها؟ لا بس انا قلت انا زهقت من سولو ليفلنج. منزله حاجة جديدة؟ سولو ليفلنج في 2025 هل فعلا في تغيير يستحق ان الناس ترجع تلعب اللعبه دي ولا لا؟ وعشان كده مين احسن مني حرفيا ان انا اشوف الموضوع ده، لان انا اصلا من البدايه سحبت على اللعبه عشان حسيت بملل كبير فيها. ناس كتير دلوقتي نصحتني ان انا اجرب سولو ليفلنج في 2025 عشان في حاجات مختلفه المصممين بتاع اللعبه عملوها، والصراحه يعني من كتر الطلبات يعني سلمت بامانه. وقلت ايه المشكله ان احنا نجرب مره نشوف سولو ليفلنج دلوقتي عامله ايه. بصوا يا جدعان، اول ما دخلت كان في يعني شويه هدايا محترمه، يعني دي الهدايا اللي جات لي. طبعا انا حاليا مش عارف ايه العمله دي، انا ما اعرفش ايه العمله اللي هي الميموري تشيب اكتيفيت افكت كيش، انا مش عارف ايه ده انا عارف ان ده صندوق فيه ارمر، وانت لما تختار الارتفاكت معينه بيجيب لك كل السيتس بتاعتها، فدي حاجه لطيفه. احنا ممكن ننزل بالبيرنينج كيرس كلها موجوده معانا، و10 تيكت. احنا معانا 80، انا ما اعرفش جالي 80 منين، بس معانا 80، يعني دي حاجه لطيفه. في حاجه كمان هنا اسمها ريتيرنينج بلاير، لان هم عارفين ان اللاعبين سحبوا على اللعبه، وده يعني حاجه واقعيه جدا بالنسبه لاي لعبه جاتشا، حتى لو لعبه كويسه بس الواحد بيزهق مع الوقت. طيب في حاجه هنا اسمها ريتيرنينج بلاير افكت، بيدوك حرفيا كانك شاحن لمده 7 ايام، كانك شاحن اللي هو الجروس سبورت، الدي جيت، الجيت جروس سبورت، والديلي جروس سبورت، والجولد كمان. اتوقع ان دول كانوا مختلفين، متهيأ مش متاكد، بس اتوقع ان هما كان في واحد لكذا وواحد لكذا، تقريبا واحد بتاع الجولد والاكس بي وواحد بتاع الجيتس، بس يعني هنشوف يعني. وبيديها لك لمده 7 ايام، فده حلو. الجولد بتاعك هيزيد، الاكس بي بتاعتك هتزيد، وهتعرف ان انت تعدي الجيتس بدون ما تلعبها لو قوتك تسمح. نيو كونتنت نزلت، او يعني حاجه جديده نزلت في شابتر 21 لغايه 23. طبعا ده الجيجو ايلاند بتاع الاند كينج، وفي حاجه جديده اسمها سيميوليشن جيت. طبعا في شخصيه جديده، يعني هو الشخصيات الصراحه ما بيأثروش في الموضوع ده، كل شويه في شخصيه جديده في اللعبه. طيب الشخصيه دي ايه هي؟ شيمزو اكاراي. طيب انا حاليا انا ما اعرفش اي حاجه من القدرات بتاعت الشخصيه دي، ما اعرفش هي بتعمل ايه، ما اعرفش حلوه ولا وحشه، وما اتفرجتش صراحه على اي فيديو يقول هي كويسه ولا وحشه. بس خلينا نشوف الابيلتيز بتاعتها، لو كويسه نسحب عليها، ايه المشكله؟ نشوف هل برضو بيعملوا نفس الستايل بتاع القدرات بتاعتهم يعني، ولا في تغيير مثلا. دي الابيلتي دي باينه كده ان هي بتعتمد على الاتش بي اللي هي نقاط الحياه بتاعتها، ماشي. برضو دي نقاط الحياه بتاعتها، بتدي شيلد، ماشي اوكي. بتزود الضرر اللي هو هياخده، دي الكيو تي اي. ودي الالتيميت، دي زي الشخصيه اللي في 7 ديدلي سينز، انا مش فاكر اسمه، بس اللي هو كان خطيئه البرايد يعني، ايا كان ده كده. طيب هي بتعمل شويه دامج برضو من الاكس بي بتاعها، وبتعمل شويه لايت دامج تيكن، بتشيل ديبافات يعني لو عليه حاجه بتشيلها، وبتزود الدامج وبتزود الكريت، ماشي اوكي. يعني حاجه لطيفه، مش يعني واو بس شغاله. لا بقى سمعت ان توماس هنا يعني قوي جدا. خلينا نشوف توماس بيعمل ايه. اقول لك كده كده خلينا نسحب على توماس، بما ان انا عارف توماس وعارف ان هو شخصيه اصلا كويسه، فمن المنهوى يعني، فاتوقع ان هو هنا مش هيبقى وحش. خلينا نجرب نشوف هل علاوي لسه عنده قدره السحابات العجيبه. السحابات العجيبه دي لعلمك كنت انا فعلا ممكن اسحب يعني 10 سحبات وبس كده خلاص، جالي الاثنين اس اس ار. مش واحد، لا كان بيجي 2. فخلينا نشوف بسم الله هل هيطلع لنا اندرياس ولا لا. يلا بينا. بقالي كتير قوي ما شفتش الويندو دي. ويندو الاستدعاء دي بقالي كتير قوي ما شفتهاش. ماشي اوكي، ما طلعلناش حاجه صح على حد علمي يعني، كما اتذكر. بس في واحده ممكن تنور اصفر كده فجاه، ده اللي انا اعرفه. ماشي تعال نسحب كمان 10 سحبات. المفروض ان هنا يحصل زي ايرور كبير كده، او هنا يحصل على الشاشه ايرور، او لو ده الاثنين ده ما حصلوش واحده من اللي موجودين دول تقلب اصفر. كان في برضو حاجه في صوتها بيبان، بس انا مش فاكر خالص، مش فاكر ايه اللي كان بيبان في صوتها عشان نعرف ان السحبات يعني الشخصيه جت يعني. دي رابع 10 سحبات، رابع 10 سحبات. اوه الحظ ما بقاش زي الاول يا شباب، ما كنتش بعدي 5 سحبات دي، كانت بتجيلي قبلها بكتير. ده انا دلوقتي واصل كمان للسادس. يا الله، الزمن بيتغير يا جدعان، الزمن بيتغير. اين انت يا اندرياس؟ ودي اللي المفروض الريت يعلى فيها ويجي لنا يعني.
مفيش اي حاجه مميزه في الموضوع خالص. بس اتوقع ان هو المفروض نكسب ال 50 50 صح؟ لازم نكسب ال 50 واحده. والله يخرب بيت البخل يا جدع بجد، يخرب بيت البخل. مش هو السلاح الجديد صح؟ اسمه ايه ده؟ لا ده زيك. ده مش الجديد، انا كنت موجود لما ده نزل. زيك فراجمنت ده كنت موجود لما هو نزل. ماشي خلينا نسحب كمان 10 سحبات. ال 10 سحبات ب 2000 ونص. الحاجه ولعت. الحاجات ولعت بجد. خلينا نسحب كده ونشوف يا ترى يا هل ترى انها اخر 10 سحبات معنا يا شباب. خلينا نشوف ايه اللي ممكن يطلع. يعني خلاص احنا مش عامل امالي على حاجه بنسبه كبيره، هي مش هتطلع، لن تتحول. لسه معانا شويه تيكتس صغيرين في الريت اب بانر. خلينا نشوف. انا اليشيا كده كده عارف ان هي قويه جدا، والشخصيه دي برضو مش فاكر اسمها، ماوا حاجه زي كده، ودي جديده ودي جديده. فخلينا نشوف كده ونسحب 10 سحبات في الريت اب بانر، نشوف الريت اب بانر ده هل لسه بنفس الجمال بتاعه ولا برضه باظ. احنا معانا 300 سحبه. ماشي اوكي حلو والله. ريت اب بانر ده جميل، اديك اللي انت عايزه يعني من الاول فاهم، بدون ما تقعد ايه تلف وتدور وبتاع. اديني بقى حاجه ايه من اللي انا طلبتها دي بعد اذنك. ونشوف في حاجه تانية هتطلع ولا لا. ماشي اوكي لا شيء لغايه 260 كده. ماشي هل يضرب هنا؟ لا يوجد احد. ماشي دي هتضرب. مين بقى؟ مين اللي ضرب الموضوع ده؟ حد برضه من الشخصيات الجديده؟ ماشي احنا عايزين واحده فيد اوت كده، حته فيد اوت كده. ماشي اليشيا زي الفل. انا كده كده ما كانش معايا اليشيا في الاكونت ده، ف هايلايت. ومعانا الاسلحه اللي انا اعرفه يعني عن موضوع الاسلحه دي، ان السلاحين اللي هو ده والسلاح التاني برضو لسه احسن سلاحين، والباقي ما يعني اي كلام. بس خلينا نسحب الجديد مشكله يعني. كده كده معايا نسخ ومش يعني هموت واجيب منهم نسخ زياده يعني. خلينا نجرب الجديد. اول 10 سحبات ماشي لا شيء هنا. خلينا التاني 10 سحبات. اتوقع ان انا لو كملت او يعني لعبنا شويه في الستوري هيجي لنا سحبات اكتر بكتير يعني. في موضوع الاسلحه ده مش اكتر سحبات موفق فيها قوي يعني. انا حاسس ان السحبات عاملاها معايا شويه المره دي. بس خلينا نشوف احنا كده كده واقفين فين على الاكونت ده. انا معايا كذا اكونت، بس ده الاكونت اللي كان على الجلد القديمه. طبعا كده كده مفيش حد على الجلد دلوقتي. بس خلينا نشوف احنا واقفين فين. احنا واقفين هنا في شابتر 17، وخدنا شويه هدايا تانية يعني. عمالين حرفيا بيوزعوا هدايا بس. ماشي اسكلايه عليت كده. طيب ايه الهدايا دي بقى؟ بيقول لك كل لما تجيب عدد اللي هو الكابس دي اكتر، كل ما هتاخد هدايا اكتر. طب والله حلو، عملوا ليها لازمه يعني من الاخر عشان يشجعوا الناس ان هم يخلصوا الثلاث نجوم. طيب انا اخر حاجه فاكرها كانت نازله، كانت متهيألي هي دي كلارجلان ده. اخر حاجه انا بلعب ساعتها كان هو ده اللي موجود، بس عشان كان في كذا اكونت فما كانش ينفع ان احنا نعمل كذا حاجه. ايه ده احنا بقى معانا نسحب تاني. تعال نجرب نسحب تاني. معانا 5000 عمله. اهلا يا توماس الاندرياس. هل يظهر توماس الاندرياس يا شباب؟ هتزمر والله. كنت لسه انا بص في طريقه كده في اللي هي الطريقه اللي هي بتقول بيها اه دي، بتعرف ان هي جت اس اس ار. توماس يا شباب، انه توماس جه. ده جارانتيد. ده توماس ده جارانتيد. يورجلايس. هل بقى يعني يستحق يعني ولا ايه؟ قوي قوي يعني عم توماس اندرياس ده. توماس اندريا خلينا نقويه وننزل بيه. هو فين؟ اوكي طبعا كده الليفل هنا يعني في ولا حاجه. مور باور. طيب بالنسبه للسلاح بتاعه، هل السلاح بتاعه موجود هنا في سبيشال دايس او اي حاجه؟ اتوقع ان هم ادوه هديه اول ما نزل صح؟ اكتب لي تحت يا جدعان كده لو انت بتلعب اللعبه دي، هل ادوا السلاح هديه اول ما نزل ولا لا؟ احنا معانا رولات كتيره. خلينا نرول جوه دي. متهيألي اسلحه وحاجات وبتاع، تقدر تختار منها اللي انت عايزه. طيب يا شباب بعد لما خلصنا السحبات احنا وصلنا لحد هنا، واتوقع ده بيدينا مثلا ده سلاح اليشيا ماشي، وده سلاح ميوا. فيعني حلو قوي الموضوع الهدايا اللي هم بقوا بيدوها للناس دي، حاجه لطيفه جدا. وده ايفنت جديد نيو يير سيلبريشن ميشن. الايفنت ده ايه بقى يعني؟ هيديني اوت يا هيلبسوا اليشيا اخيرا بدل ما هي عامله كده كلير ايفنت ستوري 1. ايه ايفنت ستوري بقى؟ تعال نشوف الايفنت ستوري اللي هم بيتكلموا عليه ده. في ايفنتات كده محفوظه بالنسبه اي صانع
بتاع لعبه كوري او حتى صيني والله او اي حاجه يعني. الايفنت ده دايما بيبقى ايه، بيبقى اللي هو الحته بتاعت ايه، ده احنا هنعمل ايفنت الميه، ده احنا هنعمل ايفنت الحفله، فاهم يعني. ايفنت الميه وايفنت الحفله دي دايما موجودين. الشخصيه دي يا جدعان شكلها حلوه كتحمل ضربات يعني. انا شايف ان ما اللي عاملين يضربوني دول ما لهمش اي لازمه. الدمج يعني هي مش اقوى حاجه في الدمج، بس بالنسبه لان هي بتاخد شيلدات وبتتحمل ضرب محترم يعني، بالذات ان انا ولا بتفادى ولا بعمل اي حاجه. ماي سان ايزي. هو طبعا اكيد اللي قدامنا ده حاجه عبيطه يعني، بس انا شايف فعلا ان هي ممكن يكون شخصيه حلوه. وده لبس جديد صح؟ ده مش لبسها. طب ايه علاقه ده بالحفله؟ طيب يعني اللي احنا عملناه ده ايه علاقته بالحفله يعني؟ ده ايفنت الحفله. فكان احنا نقعد نلعب معاه شويه كده وخلاص صح. مين ريوردز دي، المين ريوردز اللي بتجيلنا. لبس اليشا بيجيلنا فين؟ دي كروما اهو جالنا هنا كمان 10 سحبات. خلينا نجرب ال10 سحبات دي، يمكن يطلع حاجه. هم الصراحه ما بيبخلوش في السحبات بامانه يعني. الحظ مش قد كده، بس هم يعني حوار ان هم يبخلوا في السحبه دي مستحيل. اللعبه دي من اكتر الالعاب فعلا اللي بتدي سحبات. فكره ان التكرار بس بتاع الحاجه بيبقى مع الوقت ممل. ممكن انت بقى ترجع تلعبها تاني فاهم، بس يعني معظم الناس هتلاقي ان هي بتاخد وقت كده ايه، وتبطل تلعب اللعبه عشان املا يمكن تحب تلعبها مثلا مره تانية. انا هنا بحاول ان انا اشوف هل في حاجه جديده هنا مثلا انا ما اتذكرهاش. فيوجن انا عارف. تشالنج ميدل ده جديد متهيألي. تشالنج ميدل ده جديد. ده ايه ده بقى؟ شكله حاجه رانكينج برضه. طيب في الجيم مود ميك ا نيو يير ويش، هو نفس الايفنت. طيب في حاجه هنا برضه اسمها سيميليشن جيت، دي شفناها. ورك شوب اوف بريليانت لايت دي انا عارفها. جلد بوس، الجلد بوس. باتل اوف كيس، انستنت دنجن، جيتس، انكور، هانتر. يعني كل حاجه يعتبر يعني هي صح في المودز في الباتل بتاع الباتل مود ده اللي انا شايفه كده. كل حاجه زي ما هي ما عدا السيميليشن جيت صح، ولا باتل اوف كاوس دي كانت جديده؟ لا دي اللي بتاخد منها الجيمات. هو ما فيش غير دي الوش والسيميليشن جيت يعتبر اللي جداد. لو في حاجه تانية برضو جديده اكتب لي تحت في الكومنت، عشان انا فعلا لا اعرف اشياء كثيره عن هذه اللعبه حاليا. تعال نشوف السان جينوو. مش فاكر السان جينوو بتاعنا كان عامل ازاي، بس اكيد يعني تعبان على الاكونت ده. خلينا نشوف ايه. تعال نقيم السان جينوو بتاعنا. ماشي معانا ديمن بلوم ومعانا شادو سايس شغال 70. صراحه مش حلو خالص، رقم مش لطيف. تعال نشوف كريتيكال هيت 33، كريتيكال دامج 153. انت تبطلها انت تبطلها بالارقام دي. لا يا جدعان لا يا جدعان، مش عاجبني. انا مش عاجبني الارقام دي، انا مش عاجبني الارقام دي بتاتا. ممكن يطلع لنا من هنا سلاح راندوم تشيست. ماشي اوكي، راندوم من دول يعني اكيد مش تديني حاجه تانية غير دول صح. طب ما كمل اول الموضوع ده. جالنا اللي هو المسدس. طيب دي يطلع لنا منها ايه؟ في كميه شيستات. دي بقى هيعمل لنا ايه؟ يوز تو سيلكت ان اوبتين وان اوف ذا كونتنت. اوه على طول مدينا السلاح على طول، بس ده ما فيهوش السلاح بتاع كل دول، ما فيهمش السلاح بتاع اندرياس. ده السلاح بتاع تشا حلو، بس انا بتهيألي معايا ده ممكن يكون مفيد. الشيمزو ده لانها لسه شخصيه جديده، فممكن السلاح بتاعي يبقى حلو. يوز تو سيلكت ان اوبتين وان اوف ذا فولوينج، برضه هنا نفس الفكره. برضه ممكن ناخد سلاح من دي. امايما كان اسمها امايما. اليشيا البنت الجديده دي، وميلين فيشر. تهيألي والله اعلم برضه احنا ممكن نصنع السلاح. هل هذا صحيح؟ يعني احنا ممكن نيجي كده كرافت ونروح نكرافت الويبن بتاع اندريس صح، ولا ما نقدرش؟ مش موجود في اي حاجه الويبن بتاعه. مميز قوي هي لقيتها. طيب اوكي موضوع بسيط. سورس واحنا معانا او 13. ممكن اكرافت السلاح دلوقتي لو عايز. معايا اصلا وما بيحتاجش بطاقات كتيره، بيحتاج 4. انا معايا 8. هو السلاح ده اصلا بيعمل ايه اساسا؟ بيزود الديفنس بتاعه بنسبه 4%، بيزود الشيلد بتاعه بنسبه 6%. ارقام يعني مهمه. تقريبا التوتال باور بتاعه احسن حاجه صح، وبيدي ديفنس، ولو عليته بيدي بريسيجن. مش عارف يعني، مش حاسه مميز قوي. النضاره دي، هذه النضاره ليست مميزه خالص، ما فيهاش اي حاجه. هيتزود الشيلد بتاعه ب 4%، ولا الديفنس والشيلد. شايف كلها ارقام تحسها عبيطه. ممكن التوتال باور بقى بتاعه يبقى احسن. دي بقى يا جدعان الميزه الوحيده اللي انا شايفها الصراحه، ان انت لو انت عايز ترجع تلعب في اللعبه دي، وهي الاكس بي بوست اللي انت تاخده من اللي هو الباك اللي هو ال 30% زياده في الاكتيفيتي فاندز ده. لان فعلا هيعليك يعني، هيديك اكس بي بسرعه يعني. ممكن يضربك ليفل ولا حاجه، ولا كذا ليفل. لو انت لسه بادئ من الاول هيديك ليفلات كتيره. تعالوا كده نعمل لنا سويب ولا حاجه، سويبايه كده يعني. كان احلى حاجه الصراحه
اكتر حاجه بنبسط بيها هي السويب. ما اجي كده ايه اخلص البتاع من غير ما العبها، يا سلام على الجمال، يا سلام على الجمال، بالذات الحمر دول يا ربي كانت رايقه بجد. تعال نحط الاندريس، يعني اي حاجه حرفيا انا حاسس ان هو ما مش فارقه كتير الصراحه ايه اللي هيتحط عليه. وبالنسبه للحاجات دي برضو ممكن ندي ريكومند سيت ايه بيرنينج كيرس. معانا بيرنينج كيرس، سيلكت بيرنينج ريد، بيرنينج بليسنج، بيرنينج كيرس. اوكي بس تعالوا بقى نختار هيلمت وبعدين بودي بعدين جلوف بوتس. طبعا الارقام اللي بتيجي اتوقع انها عشوائيه يعني. كلاس رينج هيرنج بريسلت، سبحان الله جاي على مقاسه. الفنس ده جاي على مقاسه. اوتو ايكويبت يا باشا، طلع مع اليشيا فوق. من بس كده، ده انا يعني يعتبر كل ده مش عامل له انهانس اساسا. هو الصراحه الانهانسنج مش اوحش حاجه بجد، يعني انا شفت حاجات اسوأ من كده بكتير في الانهانسنج. اتوقع ان الانهانسنج هنا كله يعتمد على الجولد يعني على ما اتذكر. فاحنا عملنا انهانسنج الواحده، الصراحه مش هقعد اعمل لكله، بس خلينا نجربه كده بحالته دي. اوريدي بقى اقوى من اليشيا. ولسه ما عملتش حاجه. خلينا نجربه في تير 7. ضربنا 4 مفاتيح ما شاء الله. ماشي، ونحطه بدل مين؟ نحطه مثلا بدل المعلم ده. تمام زي الفل. المفروض ناكل التير ده. لو استنى ده سان جنو هو اللي بيلعبها. لا يبقى احنا عايزين انكور بقى. انكور مش بس هنلعب بقى الايه. تعال نلعب دي بس لسه دي تير 1. خلاص خلينا في الكلبوب على مثلا تير 6. اسمع الكلبوب عنيف برضه. نعمله تير 7 ان شاء الله مع حد حاول. يلا. والشادوز انا طبعا معيش غير الشادوز الاولانيين خالص. خلينا نحط هنا بليد ونخش يا شباب نشوف ايه الكلام كده. تهيألي الحركه دي ما كانتش بينفع تعمل صح؟ حاجه جديده. خلينا نشوف اندريس بيعمل ايه. او بنسبه كبيره انا هخسر البتاع دي اصلا. يا الله كلبوب. هو احنا بنعمل دامج تقريبا. انا قوي بس مش فاكر. ماشي هنعمل الالتيميت بتاعته نشوف هيعمل ايه. اوه انت بتتحول لواحد تاني. طب ولو رجعت له لسه موجود، عشان كده الناس حابه اندريس. هنعمل الالتيميت بتاعت اللي هو الشخص التاني ده، التحول اللي عنده. خد 0 عشان كان في ستانس هو خدها. هو الديفنس بتاعه على فكره عالي. اوه بصراحه انا عملت حركات غريبه كده. ممكن اكسبه بسهوله. ده كنت مستغرب التحول بتاعه ده غريب قوي. وان without falling below 80%. سهل. اتكلم في ايه دي حاجات كده عاديه. لا بس اندرياس يا جدعان فعلا شخصيه يعني ممتعه. ده وانا لسه كده ايه لسه بادئ ببص عليه يعني فاهم. بس حلو قوي ان هو بيتحول اصلا حاجه تانية تقدر تلعب بيها. دي الصراحه اول مره اشوفها في سولو ليفلنج. والسؤال هنا، هل لو انت كنت بتلعب سولو ليفلنج ترجع تلعبها في 2025؟ بص ترجع تلعبها دي كلمه كبيره، بس خلينا نقول ايه مثلا. خلينا نقول شقر عليها فاهم يعني. خلينا نقول كده ايه بص عليها كده. لو في حاجات تعملها بتاع ارجع انبسط شويه بيها وسيبها تاني فاهم. الى ان طبعا ينزلوا حاجات يعني احسن واحسن. بس هو الاتجاه اللي هي ماشيه فيه الصراحه كويس مش وحش. وانا شايف ان هم فعلا بيطوروا من نفسهم، مش واقفين في حته اللي هو احنا هنعمل نفس الحاجه او مش هنغيرها ابدا. دي حاجه حلوه بالنسبه للمصممين بتوع سولو ليفل. هتلاقي تحت في الديسكربشن اللي هو انت تقدر تدعمني في اللعبه في الكرييتر، لان انا لسه برضه محسوب كرييتر سولو ليفلنج. فهتلاقي تحت في الديسكربشن النت ماربل كرييتر لو عايز ان انت تدعمني عليه. وبرضه ما تنساش تكتب لي ايه رايك في سولو ليفلنج حاليا، وهل في العاب تانية حلوه عايزني برضه ان انا اجربها ولا لا. كان معاكم علاوي، شكرا ليكم.